قال فما خطبكم أيها المرسلون قال إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفيها جن أرسلنا إلى فرعون بسلطان مبين وتولى بركنه وقال الساحر أو مجنون وأخذنا وجنود فنبذنا في اليم وهو مليم وفي جن أرسلنا عليهم الريح التي ما تذر من شيء إلا أتت عليه إلا جنته ترميم وفي ثمود استيل لهم تمتعوا التائين وأتوا أمر ربهم فأخذتهم الصيحة وأصبحوا منذرون وما استطاع من كلم وما كانوا منتصرين وتؤمنوا من قبل أنهم كانوا قوما فاسقين والأرض فرشناها فنعم الماعدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون وفروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتعلمهم وما أنت بمعلوم فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين ما أريد من وجه وما أريد أن يطعمون إن لورثت في القوة المتين وأن الذين ظلموا عذابا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلهم يستعجلون وويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما لهم من دافع يوم تمور السماء مورا وتسر الجبال سيرا قل يومئذ للمكذبين يوم يدعون إلى نار جهنم داء هذه النار التي كنتم بها تكذبون فاصبروا على ما أنتم لا تبصرون اصلوا فاصبروا ولا تجروا ونالكم إنما تجزون ما كنتم تعملون تصبروا لوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم ذاتنا بما أتوا ربهم وقوم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متقين على سرر مسفوح وزوجناهم بحور عين وأمددناهم في فاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها تسلى لهو فيها ولا تحسين ولا يطوف عليهم غلمان لهم كأنهم نسل مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال إن في هذا المشركين فمن الله علينا وقنا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعو إنه هو البر الرحيم وذكر فما أنت بنعمة ربك فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون गिलानी साहब इस तरह पढ़ता है मेरा उस्ताद है वो शागिर्द नहीं है मान उससे मैंने सीखा है यही पढ़ो फذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون وذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون الشاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فأني معكم من المتربصين
يقولون أم تأمرهم أم تأمرهم أعلمهم بهذا أحلامهم أم هم أحلامهم بهذا بهذا है ना तो मुंह बंद करेंगे होंठ इस्तेफा करेंगे أحلامهم أعلامهم आवाज بهذا هذا أم هم قوم قوم طاغون पढ़ते जाओ नॉर्मल पढ़ते जाओ अभी आदत बना ली ना अपनी आवाज पढ़ते जाओ أم أحلام بهذا وهم قوم طاغون يقولون تقوله أم يقولون تطول بل لا يؤمنون أم ولا توارث مثل كانوا صادقين أم أولئك من ورث شيء أم هم الوارثون أم خلقت السماوات والأرض بل لا يوقنون أم أم عندهم الغيب عندهم أم عندهم هم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مهر مثقلون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب وهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحان الله ما يشركون ويروا آية ويروا رزقا من السماء ساقطا يقولون سحاب يقولوا سحاب مركوم وذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي يسعقون يوم لا يغني كيدهم شيء وذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي يسعقون يوم لا يغني كيدهم فيه يسعقون يوم لا يغني كيدهم شيئا ولا هم ينصرون وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعملون واصبر لحكم ربك لا يعلمون واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم देखो ना ये पढ़ रहा है नहीं पढ़ रहे फॉलो कर रहा नहीं है पढ़ो आगे आप याद पढ़ो रिकॉर्डिंग चल रही है फिर अच्छा नहीं लगता हूँ नहीं चाहिए नहीं रिकॉर्डिंग चल रही है ना आखिरी याद पढ़ो ومن الليل فسبح وأدبار النجوم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين ودنا وهو إلى عبده ما هو ما كذب الفؤاد ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما رأى عند سدرة المنتهى عند جنة المأوى السدرة يا ماذا والبصر وما طغى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عند جنة المأوى عند سدرة المنتهى عند جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات رب الكبرى فيكم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي الأسماء سميتموها وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان أنتم وآباؤكم ما أنزل له بها من سلطان وما تولى الأنفس إن يتبعون إلا الظن وإن الظن إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاء من ربهم الهدى أم للإنسان تمنى فلله الآخرة والأولى ما تمنى
ولله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى ملائكة تسمية الأنثى تسمية الأنثى وما لهم به من إن يتبعون إلا الظن وما لهم به من إن يتبعون من علم पढ़ेंगे नहीं गुनाह होगा मिन इल्म शाबाश वमा लहुम बिही मिन इल्म وما لهم به من إن يتبعون إلا الظن पढ़ेंगे मिन इल्म शाबाश من علمي वक़फ़ करेंगे इल्म शाबाश मैं प्यार से बात कर रहा हूँ चार्जिंग पे है चार्जिंग मिन इल्म إن يتبعون إلا الظن الظن لا يغني من الحق شيئا وارث أن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغ من العلم وفتى هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ويجزي الذين أحسنوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض في بطون أجنة في بطون وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأعطى عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بصحف موسى وإبراهيم بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأنه سعيه سوف يرى يوم يجزون الجزاء الأوفى ثم يجزون الجزاء الأوفى وأن إلى ربك وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أمات وأحيا وأضحك وأبقى وأنه هو أمات وأبقى أمات وأحيا وأنه هو أمات وأحيا وما خلق الزوجين الذكر والأنثى وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى من نطفة إذا تمنى وأنه عليه نشأة الأخرى من نشأة عليهن نشأة الأخرى وأنه هو أقنى
أصواتنا شمع ये सब पक्का करना وأنه هو رب الشعراء सब फिर यही आप पक्का करना आगे وأنه هو رب الشعراء أنه رب الشعراء فرح क्या क्या आते नहीं आ रही ध्यान में नहीं आ रही وأنه أهلك وأنه أهلك هادن الأولى عادن الأولى दोबारा पढ़ो सुनो وأنه हू पे मद है आगे हमजा बस सब هادن الأولى नीन नून के नीचे जेर ही होती है नून के नीचे जेर होती है नून वसली नून कुतनी क्या होती है छोटी सी नून क्या होती है नून वसली या नून कुतनी क्या होती है वसली मिलाने के लिए होती है मिलाएंगे तब पढ़ेंगे नहीं मिलाएंगे तो अलग देखो आद पढ़ा तो अल ऊला पढ़ेंगे लेकिन अब मिलाना जरूरी आदनिल ऊला وقوم نوح من قبل وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما وثمود فما بقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم وطغى قبل قوم نوح وقوم نوح من قبل قبل إنهم كانوا أظلم هم أظلم وطغى والمؤتفكة والمؤتفكة أهوى والمؤتفكة والمؤتفكة أهوى एक दफा देख लेता ना वो सही था याद नहीं किया मैं करेक्ट सुना रहा हूँ फगश्शाहा मा गश्शा فغشاها ما غشا فبأي فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من نذر الأولى من النذر الأولى هذا نذير من النذر الأولى من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة وتزهق أفمن حديث تعجبون وتزهق أفمن هذا الحديث فرنب أفمن هذا الحديث تعجبون أفمن هذا الحديث تعجبون وتزهقون لا تبقون وتضحكون وأنتم تزهقون وتزهقون لا تبقون ولا تبقون وأنتم سامدون واسجدوا لله واعبدون واعبدوا सबक पता करना है कि दोबारा did it